بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد الآمين ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. الإنسان عندما يزيد ما يزيدش من كرش مه غبي، وإنما يزيد جاهل، ما عندهاش معلومات. un bébé ما عندهاش معلومات. est-ce que هذه المعلومات تاعه من يكتسبها؟ يكتسبها من المجتمع. إذا كان المجتمع صالح، هذا الإنسان ولا هذا المولود يكون إنسان صالح، وإذا كان المجتمع فاسد automatiquement غادي يولي فاسد. حنا نشوفوا هذا المجتمع شكون يتحكم فيه وشكون راه يسير فيه. هذا المجتمع راه يتحكم فيه وسائل التواصل الاجتماعي، الافلام، السينما، التلفزيون، وخاصة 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 وسائل التواصل الاجتماعي، يعني الانترنت. وحنا الانسان دروك صبح ملازم للانترنت، H24 راه في الانترنت. الانسان بلا portable بلا انترنت ما راش يحس روحه بلي انسان. وهذا المجتمع هذا شكون يسيطر عليه؟ تسيطر عليه انظمة مجهولة وخفية تنفق الملايير من اجل نشر الفساد والانحلال الاخلاقي والدعاره والانحراف وكل ما هو قبيح في المجتمع. انا نشوفه في وسائل التواصل الاجتماعي واش كاين، اغلبها الاشياء السلبية، المؤثرين سلبيين يدعون الى الفساد ويدعون الى الانحلال الاخلاقي والرذيله والشذوذ الجنسي. تشوف العجب، تروح التيك توك العجائب، انسان ولا يدخل الاباحية. تشوف مثلا فتاة ولا امراة معريه روحها في التيك توك وترقص، ما على بالها بوالو، على بالها بلي بوها راه يشوف فيها وامها راه تشوف فيها وخوتها وعمها وخالها، بصح هي s'en fout. هي المهم راه تحلم بالشهرة، تحلم بالوصول الى المجد، تحلم بالمال. يعني ولينا مجتمع مادي، الاخلاق ما بقاتش. تلقى راجل ما شاء الله يرقص في التيك توك ويعري روحه ويدير كاع الوسائل باش يوصل للشهرة، باش يولي معروف، soi-disant مؤثر، باش يدير الدراهم بطريقة قبيحة وطريقة منحلة وطريقة غير أخلاقية. هاد الناس هادو اللي راهم يتحكموا في هاد الوسائل هادو عندهم هدف، هو إفساد المجتمعات، هو تكوين جيل هجين ما يعرف روحه، ما يعرفش الأصالة تاعه، une jeunesse déracinée، ما على بالو روحه لا بعربي لا هندي لا شينوي، اصلا ما على بالوش بروحه، ما عندهاش شخصية معينة. هاد يكونوا اجيال باش يسيطروا علينا. هاد الاجيال هادي من المستحيل باش تحمي اوطانها ولا تخدم المصلحة تاع اوطانها. هذه اجيال هجينه، راهم يكونوا في اجيال هجينه ما عندها لا شخصية لا مبدا لا قيم لا اخلاق لا مروءه لا شرف لا والو. هكا باش يسيطروا عليهم. الهدف تاعهم هو السيطرة على العقول تاع البشر. وانا ضربت لكم مثال بالمجتمع تاعنا، وهي المجتمعات العربية كيما هكا، المجتمعات الاسلامية وحتى المجتمعات الاوروبية، ولو كانت اقل حده. يعني les Européens شوية ماشي كيما حنا، ما وصلوش اللي وصلنا لها حنا، ولينا خرجنا لها طاي طاي. اش نقولوا حنا؟ الله يهدينا، الله يهدينا، وان شاء الله الناس تفيق، تفيق لما يحاك لها. parce que هادو اللي داير لك الانترنت باطل، وداير لك اليوتيوب، وداير لك تيك توك، وداير لك الفيسبوك، ce n'est pas pour tes beaux yeux. Parce que باش يطلع عندك عيني شابين وانت شباب شعرك كحل وانت عربي ومايش عارف انا واش، داروا لك هاد الصوالح مزية لمصلحتك. لا، هذه المصلحة تاعهم باش يسيطروا عليك ويسيطروا على المجتمعات المسلمة والمجتمعات العربية ويفسدوها. والله المستعان، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.